السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. عندما يتعلق الأمر بالحيوانات الطائرة غالبا ما نفكر في الطيور والخفافيش وربما حتى الديناصورات، لكن الحياة مليئة بالمفاجآت، فقد لا تدرك أن الطيران قد تطور في الحيوانات مما مكن الأنواع مثل الأسماك والثدييات والزواحف والبرمائيات من تطوير القدرة على التحليق في الهواء. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 حيوانات لم تكن تعرفها يمكنها الطيران. 10. الثعابين الطائرة. قد يترك مفهوم الثعبان الطائر بعض الناس في حالة من الذهول، لكن هذه الحيوانات موجودة وتوجد في الغالب في جنوب شرق آسيا. الخبر السار هو أن سمها عادة ما تكون كافية فقط لإيذاء الفرائس الصغيرة مثل السحالي والقوارض والضفادع والطيور وليس البشر. أصدرت جامعة شيكاغو ورقة عن الثعابين الطائرة في عام 2015 بعد دراسة قالت فيها: على الرغم من افتقارها إلى الزوائد الشبيهة بالأجنحة، إلا أن الثعابين الطائرة هي قاطرات جوية ماهرة ولا تطير الأفعى الطائرة كالطيور، ولكنها بدلا من ذلك تنزلق عن طريق تسطيح أجسامها إلى شكل حرف سي بجناح مقعر زائف أثناء عمل تموجات جانبية تشبه الموجة والتي تمكنها من الطيران بثبات. أكدت دراسة جامعة شيكاغو أيضا أن الثعابين الصغيرة تطير لمسافة أبعد، وتنمو معظم الثعابين الطائرة حتى يصل طولها إلى 3 أو 4 أقدام. 9. الحبار الطائر. يبدو من الغريب أن يطير أحد الكائنات البحرية، ولكن بعض أنواع الحبار المعروف باسم الحبار الطائر قد تطور للقيام بذلك، ويوجد النوع الأكثر شيوعا منه في المياه قبالة اليابان. وزعم باحثون يابانيون أن الحبار يمكن أن ينزلق لمسافة تصل إلى 30 مترا وبسرعة 11.2 مترا في الثانية. وقد اكتشفوا أيضا أن الحبار لا يقفز من الماء فحسب، بل يتمتع بوضعية طيران متطورة للغاية، حيث ينزلق الحبار من الماء بدلا من الطيران باستخدام الدفع، قبل أن تنتشر وتتمدد زعانفه وأذرعه إلى وضع عمودي مما يجعله محمولا في الهواء. ويفعلون ذلك لتجنب الحيوانات المفترسة، فغالبا ما يكون الحبار مصدرا رئيسيا للغذاء، لذلك يحتاجون إلى بعض الحيل للدفاع عن النفس. 8. الديك الرومي البري. عندما ترى ديكا روميا في البرية فيكون على الأرض، لذلك قد يكون من المفاجئ لك أن تعرف أن الديوك الرومية البرية يمكنها بالفعل الطيران ولو لمسافات قصيرة فقط. ومع ذلك عندما يطيرون بسرعة كبيرة تصل إلى 90 كيلومترا في الساعة. ومن المعروف أن الديوك الرومية البرية شجرية، مما يعني أنها تجسم في الأشجار، ويعد الطيران أمرا طبيعيا أكثر من التسلق بالنسبة لهذه الطيور الكبيرة. 7. تحليق الأسماك. هناك 40 نوعا من الأسماك البحرية يمكنها الطيران بالفعل عن طريق دفع نفسها خارج الماء والتزحلق. تستخدم الأسماك الطائرة هذه الطريقة للهروب من الحيوانات المفترسة، ولكنها تنزلق بدلا من الطيران مثل الطيور أو الخفافيش، على الرغم من وجود زعانف تشبه الجناح. توجد هذه الأسماك عادة في جزيرة بربادوس الكاريبية، والتي تعرف باسم أرض الأسماك الطائرة، وتوجد بشكل عام في المحيطات الاستوائية، ويمكن أن تطير بسرعة تصل إلى 70 كيلومترا في الساعة، وتغطي مسافات تصل إلى 400 متر باستخدام طيارات الأمواج، وتضرب سطح الماء بزعانف الذيل لتظل محمولة في الهواء. 6. العناكب المتضخمة. يعد مفهوم نفخ العناكب أحد أكثر المفاهيم إبداعا في عالم الحيوان، ويحدث ذلك في العديد من أنواع العناكب الخفيفة، وغالبا ما تكون العناكب في جوهرها. تطورت هذه العناكب لتطلق خيوط الحرير التي تلتقط الريح مثل المظلة وتجعلها محمولة في الهواء مثل الطيران الورقي. إنها طريقة تعمل بالطاقة الخارجية وهي فريدة من نوعها، وفي حين أن رحلات معظم العناكب
المراكب المتضخمة قصيرة نسبيا، فمن المعروف أن بعضها قد سافر لمئات الكيلومترات، حيث يصعدون إلى أعلى نقطة لهم ويلتقطون الريح بخيوطهم الحريرية، والغرض من ذلك هو التشتت للتنقل بين المواقع. 5. الضفدع الطائر الصيني. غالبا ما تعرف هذه الضفادع باسم ضفدع بلانفورد أو الضفدع الشجري الكبير، وهي من الأنواع الكبيرة نسبيا التي تعيش في الأشجار، وعلى الرغم من حجمها إلا أنها قادرة على الطيران من خلال الانزلاق بين الأشجار. إنهم يفعلون ذلك بأقدام وأيدي مكشوفة فريدة من نوعها تعمل مثل المظلات، مما يمكنهم من أن يكونوا محمولين جوا ليهبطوا تدريجيا نحو الأسفل. وأصابع القدم لديهم طويلة جدا ومكشوفة بالكامل إلى أقصى أطرافها، لذلك عندما تتسع فإنها توفر سطحا أكبر بكثير من سطح الجسم. ويعد الطيران الشراعي وسيلة نقل موفرة للطاقة لهذه الضفادع التي لا تقضي الكثير من الوقت على الأرض أو في الماء، فقد تكيف سلوكهم الشجري مع أجسادهم بشكل لا يصدق. 4. سحالي دوراكو. هناك شيء لطيف بشكل خاص حول سحالي دوراكو. هذه السحالي الصغيرة المرتبطة بالإغوانة قادرة على مد أضلاعها الممدودة والأغشية المتصلة لتكوين الأجنحة التي تمكنها من الانزلاق، ولديهم أيضا رفرف ثانوي على رقبتهم للمساعدة في الانزلاق. إنها ليست رحلة تعمل بالطاقة تماما، ولكن بالنسبة لسحلية 20 سنتيمترا يمكنها الانزلاق أكثر من 50 مترا، وهي مسافة معقولة نسبيا. ويطيرون من أجل تجنب الحيوانات المفترسة على أرض الغابة وللعثور على رفقاء ووجبات، وغالبا ما ينزلقون من شجرة إلى أخرى لحماية أراضيهم، وهم قليلون وعاجلون في الحركة ولكن بدون مجهود. ولكن لإضفاء مزيد من الجاذبية فإن أجنحتهم ملونة أيضا بألوان زاهية. 3. مزلق النمل. الشيء المذهل في انزلاق النمل هو أنهم بلا أجنحة، ومع ذلك فقد أتقنوا طريقة طيران. تطورت هذه الحشرات الشجرية لتوجيه سقوطها من الأشجار. تم اكتشاف ظاهرة النمل المنزلق في عام 2005، فنظرا لوجودهم المرتبط بالأشجار فقد تعلم هؤلاء النمل أن يجدوا طريقهم للعودة إلى شجرتهم الأصلية إذا سقطوا باستخدام الإشارات المرئية. وقد درس علماء الأحياء ليكتشفوا أن بإمكانهم الدوران 180 درجة في الهواء، حيث يدخل النمل المنزلق في جذوع الأشجار للخلف ويضربهم بأرجله الخلفية. وتشير التقديرات إلى أن هناك نسبة نجاح تصل إلى 85% في الهبوط على نفس جذع الشجرة. 2. السناجب الطائرة. وصفت هذه المخلوقات بأنها طائرات ورقية حية تتنفس. لا تستطيع السناجب الطائرة الطيران مثل الطيور، لكنها بدلا من ذلك تنزلق باستخدام المظلة المدمجة، وهو غشاء يمتد من الرسغ إلى الكاحل ويبدو وكأنه طائرة شراعية معلقة. يعمل ذيلهم الطويل كعامل استقرار وفرامل بينما يستخدمون أطرافهم في الاتجاه. تنزلق السناجب الطائرة من شجرة إلى أخرى داخل الغابات، وللتأكد من أنها تتجنب الحيوانات المفترسة التي تشغل أرضية الغابة يمكنهم الانزلاق من أي مكان من 40 إلى 150 مترا. 1. شفنين طائر. هو نوع من الأسماك الذي يوجد في جميع أنحاء العالم في البحار الاستوائية الدافئة والمعتدلة. تبدو هذه الأسماك مثل معظم الأشعة ولها زعانف كبيرة تشبه الأجنحة. إنهم سباحون أقوياء فيستخدمون هذه القوة لدفع أنفسهم خارج الماء، وغالبا ما ينقلبون أو يدورون في الهواء قبل أن يعودوا إلى الماء ثانية، وعادة ما يمكنهم الابتعاد عن الماء لمسافة 2 متر تقريبا. لذا فهي ليست رحلة كاملة تماما، لكنها سلوك غريب بشكل فريد طوال الوقت.